يعطيني يعني. يعني بس انت هنا؟ اي والله نزلت بهالهيمه هاي الرخيصة هاي. شي فقير؟ اي ماكو فقير بعد هنا. فقير ياكل بها البابش يا ابوكم. وحق هذا شوف الله خالقكم. هذا الله خالقكم، شوفه فاطمة المناع محمد. هذا المحد له. ها؟ هذا المحد له. انا مو مع هاي، انا من حكيت في محله، انا خاف اوكب بالحكي. كنا شفت في محله. ها؟ شكاد بالجكار والمختار وعباس بن حميد وكل هي هاي، وهذا هو بيت حج صالح، وهذول بيت الملايه، وهذول بيت السادة وسالم المنخي. نعم. وهاي شاركي رخيصة. طيب شلون يبغى والله بيتك صغير؟ ها؟ بيتك؟ شو اسوي لهم؟ اسوي العشاء وياهم؟ ما اسوي العشاء يا عمكم. خلينا نشوفها بعينك. الله. كلنا على حدوده. خلينا نشوف. شو اسوي يا عبد الحموده؟ اسوي. الجيش ولا عايز الوالدين، انت بتساب ولاد الكلاب، حشر الحدود. بحثوا، ليش تدور علي؟ فلوس ما بيعان. يجوز احد ما وعندي. ما يخالف. شو اسوي يا ابن الحموده؟ ما يخالف. شو اسوي؟ يطول عمركم ان شاء الله. سجل له ورقة شوي عمي. ويستر عليكم. ان شاء الله ان شاء الله. والله يحفظكم. شوف والله سجل والله ورقة محتاج والله. شو اسوي يا فلينا ما فلينا ترمس شيء. اسوي. الله يسلمك الله يسلمك. شوف بعينك. راديو ما راديو. تعال تعال يا مي. هاي اشتغل ما اشتغل مبرده؟ ها؟ ما اشتغل هاي المبرده مالتك؟ هاي تشتغل ما اشتغل؟ يا هاي المبرده مالتك؟ هاي انا مطفيها. مطفيها. راديو ما عندك؟ ها؟ راديو ما عندك؟ راديو ذاك صغير. يشتغل صغير. اي والله. ثلاجه ما عندك؟ لا ثلاجه ما عندي. ما عندك. عندك سالم. ترمس. تلبس هذا. طباخ عندك؟ ها؟ طباخ. طباخ عندك بالمطبخ. صوبة عندك؟ ها؟ صوبة عندك؟ لا صوبة ما اريدها. ما عندي صوبة. على الغاز. منقله؟ ها؟ منقله ما صح ما عندك؟ لا كل شيء ما. يجوره ومواعين. هاي خلاص هاي عندهم. ست البيت ما عندك؟ ها؟ ست البيت. شنو؟ ست البيت. دي؟ ست البيت. بوفي هاي. وهاي زاوية. زاوية. اي هاي شوف قبل باقوني. ما يخالف. فلوس هنا. ما يخالف. باقوني. ما يخالف. وها. ما يخالف كله سهل. كله سهل. شفتوني. ان شاء الله انا زرتك انا ان شاء الله اليوم وانا ان شاء الله اثبتك كلها النهاية. اجلك سالم. ما يخالف. خل عافيتك ما يخالف. ويستر عليك. في مال الله. في مال الله. سالم.